ضحكتهم تزهي دنيتنا وحركتهم تفرح قلوبنا. هذيك علاش راحتهم هي الكل وتفرشكتهم هي الحل، وبلمسة صغيرة هزهم الحلمة كبيرة. وعلى خاطر راحتلهم في راحة صغيرة، الأمهات اللي اختاروا ليلى عمرهم ما يبدلوا غيرها. ليلى Confort Max نتهنى بيها.